اهلا وسهلا فيك استاذ، نورت المحل. الله يسلمك، بس عم بتفرج. على راحتك، اهلا وسهلا فيك، محلك. اثنين كبه، اثنين شعب، اثنين طابوق، اثنين برجر يا شباب. على جديد. حبيبي يا بوب. اهلا بالحدا. كيفك يا طيب؟ على راسي يا حبيبي. بدي شو نص كيلو على ذوقك، بندوره وبصل يرضى عليك مشويه. من عيوني يا حبيبي. والله جوعان جوعان. هلا استاذ، اهلا وسهلا، تفضل. حبيب قلبي، صحتين وهنا، بس عم بتفرج. قل لي حبيبي. بس عم بتفرج. ولو يا عمرو عيونك، تفرج. فيني اقلبهم معك؟ قلب ولو. نص كيلو مشاوي للشاب اللي قاعد هون يا شباب، نزلوه على الطاوله. معكم الشاب؟ لا لا، لحاله. اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك والله. هيدي الحرة وهيدا الطاووق. والله اهلا وسهلا فيك يا حسام. تفضل. حبيبي صحتين، صحتين وهنا، صحتين. شو حسام، ناقصك شيء من الاخبار خيي؟ خيي على الطاولة يا ابو ساطور، ما بعرف شو قصته، شكله شحاد او شيء. اذا يا خيي بحاجة عمل له سيخان. بس شايفه مرتب انا، هلا انا بحكي معه، هلا انا بحلها مش روح انت ما تعطل. انا بحلها، روح قول يا استاذ من دون احراج الناس لبعضها، اذا اي شيء بنزل لك بشوي لك بحط لك تكرم عيونك، بركي محامل مصاري. لا. ما تعطل هم لا اي لا شيء. لا لا. لكن قد ايه قلت لي هيدا حقه؟ هيدا نص كيلو مشاوي حقه 800,000. سلامة خيرك يعني اللي بدك حبيب قلبي معي مصاري انا. ايه. وهيدول 800,000 بدك تقبلوا مني، هيدا عزيمة. 1 2 3 4 5 6 7 8. تفضل. إذا بتريد شو عم تساوي؟ إذا بتريد من بعد إذنك هيدا على حسابي. على راسي، بس في يعرف شو السبب، تكرم عيونك منه مشكلة. ليك يا صاحبي إنه في ناس معها مصاري وقادرة تاكل هيدا الأكل، وفي ناس ما معها مصاري مش قادرة تاكل هيدا الأكل، وفي ناس مثل حكايتي معها مصاري بس محرومة من هيدا الأكل. أنا إذا باكل لحمة بموت، الحكيم مانعني عن هيدا الأكل، عشان هيك بنبسط لما بشوف حدا عم بياكل وبيفرح قلبي. فهيدي نعمة كبيرة اللي بيقدر ياكل وقادر يدفع حق أكله وقادر إنه يتمتع بصحة جيدة. الصحة هي الأساس. هيدي النعمة اللي أنتم فيها ما عارفين قيمتها، ولك عم تقدروا تاكلوا اللي بدكم إياه، راكدين ورا المال وورا الشهرة ورا المناصب ورا الكراسي. وفي ناس مشتهية شقفة اللحمة ما معها تدفع حقها، وفي ناس معها مصاري ومحرومة تاكل شقفة لحمة. اشكروا الله على النعمة اللي انتم فيها. انتم ما عم تشكروا الله على كل شيء انتم عم بتعيشوا فيه وكل لحظة وكل تكة، وما عم بتكونوا متكيفين بالظروف اللي انتم عم بتعيشوا فيها. انتم بنعمة كبيرة وما عارفين قيمتها.